اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي الجود والكرم. سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارض عن الحاضرين والسامعين، اللهم ارفع درجاتهم في أعلى عليين، اللهم ارفع درجاتهم، اللهم أجب دعاءهم، اللهم امح خطاياهم، اللهم اغفر زلاتهم، اللهم تجاوز عن سيئاتهم، اللهم
نعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وزوجاتنا وذرياتنا وعلماءنا ومشايخنا ومن له حق علينا ومن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك ومن أساء إلينا ومن أسأنا إليه اعتق رقابنا من النار أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ها نحن عبيدك وقفنا في بيتك وقفنا في بيت من بيوتك وفي ليلة من أشرف الليالي رفعنا أكف الضراعة إليك أتيناك بذلنا إلى عزك وبفقرنا إلى غناك نحن الفقراء أبناء الفقراء نحن الأذلاء أبناء الأذلاء عبادك بفنائك إماؤك بفنائك فقراؤك بفنائك توجهنا إليك توجهنا إليك اللهم اقبلنا يا رب العالمين اللهم ارض عنا رضا لا تسخط بعده أبدا اللهم نسألك أن تقول لنا عبادي اسألوني ما شئتم فلن أرد سائلكم عبادي قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات اللهم اغفر لنا ما كان من الذنوب والعصيان اللهم اغفر زلاتنا اللهم اغفر زلاتنا نحسن الظن فيك نحسن الظن فيك نحسن الظن فيك أنك غفرت ذنوبنا وسترت عيوبنا يا أرحم الراحمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم عافهم واعف عنهم أكرم نزلهم وسع مدخلهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم خص منهم الوالدين اللهم خص منهم الوالدين بالرحمة والمغفرة والعتق من النيران اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصل اللهم وسلم على النبي المصطفى المختار وعلى جميع الآل والصحب الأخيار وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك ورحمتك يا عزيز يا غفار.